ضيفنا اليوم هو الأستاذ محمد الفقي، الأمين العام لحزب الرفاه. سي محمد، سبق لكم أن نظمتم لقاء عالميا حول كشف الثروات المخفية والمنهوبة للشعب التونسي. هل لك أن تحدثنا عن هذه الثروات وعن عملية الكشف كيف ستتم؟ والله هو بالنسبة للثروات الباطنية في تونس عبارة أن نشبه بمثلث برمودا، يعني أو دائرة الموت. من يقترب من هذا المثلث فمصيره الموت، باعتبار وأن هناك عصابة وهناك لوبي قوي وقوي جدا من الاستعمار، من بداية الاستعمار إلى يومنا هذا، وهو متغلغل في ثرواتنا الباطنية، حتى أن الشعب التونسي أصبح واهم أو أصبح يصدق أكذوبة كونه تونس ما فيهاش ثروات. بالعكس أنا أقول أنه تونس فيها ثروات باطنية وتونس فيها بترول، على عكس ما يروجون له، مقارنة بعدد الرخص الممنوحة في تونس، وهي 52 رخصة بحث. لا تزال إلى يومنا هذا هذه الرخص، ونظرا للتواطؤ الموجود بنقول الإدارة التونسية وفساد الإدارة التونسية، نظرا للتواطؤ الموجود، فما زالت تخضع للأمر العلي. هذا الأمر اللي من 1948 و 1953 إلى كذلك مرسوم 1985 ما زالت هناك رخص تمنح بامتيازات. هذه الامتيازات تمنح لشركات البترولية في حين تقعد، إذا كان يعني القات البترول تقعد 50 سنة 50 سنة وهي تستغل. حتى مجلة المحروقات اللي جات 1999 أصبحت تعطي في امتيازات، يعني الشركة اللي تكتشف النفط تقعد تستغل فيه 30 سنة، والامتيازات للدولة التونسية راهي ما ترجعش، نقولها ونعاودها، ما ترجعش للدولة التونسية، هي في شكل ديبو دفان ياخذها. حتى أنه شقيق ليلى بن علي، وهذا متعارف عليه، كونه عمل صفقة في بيربطور واخذ الرشوة في دول الخليج، ودون ذكر هذه التفاصيل. يعني هذه المسائل بقيت إلى اليوم؟ بقيت إلى اليوم وتواصلت إلى اليوم، وهذا يتجلى في الخصام الذي وقع داخل المجلس التأسيسي عند تمرير القانون يريد بسط سيادة الثروات، بسط سيادة الدولة التونسية على الثروات. هذا في المجلس التأسيسي وقع هناك. هل يعقل أن هناك من يعارض قانون لبسط السيادة التونسية على الثروات الباطنية؟ يعني لولا وجود أناس أكفاء ووطنيين في المجلس، داخل المجلس التأسيسي، فرضوا فرضا على تمرير هذا القانون، حتى أنه والله والمهزلة هم من نواب في المجلس التأسيسي في حد ذاتهم يتكلموا ويقولوا أنه بالطابق الأول هناك مديرين لشركات أجنبية بترولية موجودين بالطابق الأول يراقبون عملية تمرير هذا القانون. نحن سي محمد، دعنا نبسط الأمر لعامة الناس. يعني هذه الثروات التي يتم نهبها لم يتم الكشف عنها والتصريح عنها يعني للعموم؟ لم يكن طبعا، لم يقع الكشف عنها او التصريح عنها للعموم، باعتبار أن المواطن التونسي في حد ذاته ما زال يوهم نفسه بانه ليس هناك ثروات باطنيه، ان تونس فقيره. يعني وهذا حتى في متداول عبر شبكات التواصل الاجتماعي، وبالمنطق زاد انه الجزائر فيها بترول وتونس وليبيا فيها تفكير منطقي. ما فيهاش بترول. هذا شيء ما يقبلوش العقل، خاصه ان تونس وقعه صغيره. وزد على ذلك انه يا اخي انا ما عادش عندي، انا كمواطن تونسي ما عادش عندي ثقه في الاداره التونسيه، ما عادش عندي ثقه في دواليب الدوله. احنا نحبوا ماذا بينا نعملوا خبراء مستقلين، مش حتى تعينهم الدوله، معروفين عنا من الخبراء الاكفاء والوطنيين، وحتى خبراء من الدوله يا اخويا هم من يقومون بهذه المراقبه. زد على ذلك بدليل ان شركات البترول او باش نعرفوا الدوله الساكته، السرقات تتم عبر أنه تأخذ الشركة الأجنبية الخبرات التونسية في المجال البترولي وتخلصهم 5 أضعاف الشهرية اللي تخلصهم الدولة التونسية. وهذا إن دل على شيء فهي تريد على السيطرة على هذه الثروات الباطنية والسيطرة على الشركات، وأن تلجم الأفواه بالمبالغ الطائلة والمالية التي تمنحها لهؤلاء للخبرات التونسية التي تستقطبهم هذه الشركات البترولية. وثم زاد والله ثم بير في الجنوب التونسي هنا الرخصة بتاعه تباعت لواحد تونسي ب5 مليارات، وهذه حقيقة. بعد ب5 مليارات تصور انت بقداش يبيعوا من المفروض تكون في الدولة التونسية اللي احنا ماشيين نتسلفوا مش نعملوا في الاكتتاب، يبيعوا ب230 مليار. يعني بير تونسي نورمالمون من المفروض أن الدولة التونسية، وهذا مش هذا بديهي، من المفروض أن الدولة التونسية
تعمل مزاد علني. انا عندي رخصه مش نعطيها للاستكشاف، نجيب الشركات الكل، والمزاد يرسي حتى تكون هناك مصداقيه وشفافيه، والمزاد يرسي على اي شركه تكون تعطي اكثر حصه. وكذلك شروط للدوله، لابد على الدوله ان تحمي نفسها، ما لباش دوله باش كيان. يعني اذا كان انت كدوله تكون ضعيفه امام الشركات البتروليه، وهو ما وقع حاليا، باعتبار ان الشركات البتروليه اصبحت اقوى من الدوله وتسيطر على الدوله ووصلت الى الوزراء والمدير العام، لوبي قوي. يعني تونس توا حاليا اضعف من انها تواجه اللوبي هذا. اذا الثروات اللي تتمثل في الثروات البتروليه فقط، ام هناك ثروات اخرى؟ ثروات بتروليه منجميه، يعني غاز، بصرف النظر عن ذكر الملح. يعني كل ثروات تونس موجوده تحت سيطره وتحت اداره هذه الشركات الاجنبيه. بس محمد، كيف سيتم التفاعل مع هذا الملف، وكيف سيتم الكشف وفضح هذه الممارسات؟ والله بالنسبة لفضح هذه الممارسات، نحن رانا ما احناش ساكتين، نحن وطنيين، نحن ما عندناش حتى العلاقة يعني حتى نكونوا في الإطار. راهو الأحزاب تذوب وتنتهي وتمحي من خلال في كيان الدولة، واحنا لهنا رانا نحبوا نكونوا متواجدين بكثافة ونحاولوا نوعيوا المواطنين. شنو كأحزاب احنا نوعيوا المواطنين باش نقول لهم يا مواطن فيق، لازمك تتكاتف، لازمك تحط اليد في اليد، على خاطر وقعت السيطرة من رجال الدولة ورجال الإدارة. أنت تعتقد حتى بعد الثورة، يعني تصور انت نحكيو بالثورة، يعني بعد الثورة الإدارة حتى في عهد العرايض راهو فهمتني، الإدارة تقدم تمرير لتجديد الرخصة. احنا توا انت عندك كشركة أجنبية عندك رخصة، هي من المهازل انه الرخص تتجدد ثم تتمدد ثم يكون عندها ملاحق. كيف سيتم إيقاف النزيف؟ إيقاف النزيف هو بالإيقاف يعني قانونيا إيقاف النزيف لابد من، هو لا محالة بالقانون، راه يمكن مجلة الطاقة أو العقود هي تكون قانونية بالأساس، ولكن لابد من وقف هذا الإطار باعتبار هناك الاستغلال الفاحش لهذه البلاد ولمصالح هذه البلاد. لابد، أنا في اعتقادي حتى باش ما نقولش التأميم، لابد من صياغة قانون جديد وضرورة تنقيح تغيير مجلة المحروقات التي أصبحت بالية منذ 1999. مجلة المحروقات راهي لا تفي بالحاجة، وبالتالي زين العابدين وقت اللي كان في دواليب الدولة راهو كان معناتها هو يجيه المقدار نتاعو، يعني يعبر عنه بالبود فان ويعطي رخص اتويا ترافير. يعني سليم شيبوب معروفين هذوما الأقطاب هذوما معروفين، حتى أنه ما نحبش نذكر الأسماء. هناك من هو من يتبوأ مكان مرموقة وتبوأها بعد الثورة ولا يزال يتسيد علينا إلى يوم الناس هذا، وهو شركة لا بدون ذكر أسماء، لا ولا معروف، لا معروف، كاد المريب أن يقول خذوني، ولكن هو لوبي من بين اللوبيات. حتى الإدارة التونسية ما عادش نجم، خرج من يديها الجام، ما عادش نجم تعمل حتى شيء. إذن لابد أن تكون هناك إرادة شعبية فقط لا غير. شكرا.